السلام عليكم. بخصوص الزيادة في الدعم الاجتماعي المباشر، في هذا الفيديو غادي نعرفوا شحال غادي تزاد لكم، يعني على حساب كل فئة او كل يعني طفل بشحال غادي تزاد له في الدعم الاجتماعي المباشر، وفوقاش غادي يكون هذا الدعم الاجتماعي المباشر. فيعني القيمة ديال التعويضات غادي تطلع ان شاء الله بالنسبة يعني للدراري او الاطفال اللي كيقراو واللي حتى اللي مازال ما كملوش 6 سنين. الدعم يعني غادي يزيد من 200 درهم كيشدوها دابا حتى ل 300 درهم. اما يعني بالنسبة لليتامى من جهة الاب غادي يطلع يعني من 350 درهم كيشدوها دابا حتى ل 400 درهم. وبالنسبة للاطفال اللي في وضعية اعاقه، الدعم غادي يزيد حتى هو، يعني عندهم 300 درهم كيشدوها دابا حتى 400 درهم. وبالنسبة يعني من 450 كيشدوها دابا حتى 500 درهم، هذه بالنسبة لليتامى من جهة الأب وفي وضعية إعاقة. وحتى الأطفال يعني اللي ما كيقراوش غادي يطلع الدعم ديالهم، يعني 150 درهم دابا كيشدوها غادي تصبح تولي عندهم يعني 200 درهم في الشهر. وهاد التفاصيل او المصدر يعني ديال المعلومات هو الجريدة الالكترونية سينيرتي نيوز. وهذا هو اللي كاين. بالنسبة يعني فوقاش غادي تكون يتزاد في الدعم، فراه في الغالب يعني بداية شهر 12 هذه 25 او بداية 2026. فهذا هو اللي كاين. الى وصلتوا حتى لهنا، باش توصلوا بكل جديد ما تبخلوش علينا بمتابعة ومشاركة الفيديو باش تعم الفائده، وشكرا لكم.